هذا تين براون التركي. هذا هاي اقلام شتلات هاي السنة، ما شاء الله، حميل خير من الله. كله حمال، كبار صغار كله حمال. غزارة بالإنتاج ما شاء الله. طبعا هذا كله داك جذر، هذا ما يجهز منا للشدة. هذا الإنتاج وهي كثافة الإنتاج ما شاء الله. أشوف هذا كله زراعة هالسنة هاي.